اهلا بيكم يا حبايبي. النهارده عندي افكار ليكم روعه من اعاده التدوير لحاجات كلنا بنرميها، هنحولها لمنظمات وديكورات. يلا بينا نبدا، وما ننساش نصلي على النبي واللايك والشير. وبينا نبدا. اول فكره معانا، الفكرة اللي معانا، انتوا عارفين الشابو بتاع البحر؟ انا استغليت الجزء اللي فوق ده، خدته وعملت حواليه كده خيوط الخيش، ضفرتها. والثوم دوت انا عاملاه من اعادة التدوير، وقرن الفلفل، وحبيت اديله منظر جمالي كده. وده عملته منظم للمطبخ بتاعي. ده بقى احنا هنستغله في المطبخ، هنحط فيه بقى توم، بصل، بطاطس. هو بيشيل كتير معانا جدا زي ما انتوا شايفين كده، ممكن يشيل تاني، وفي نفس الوقت شكله ديكور كده وجمالي. وادينا استفدنا بالشابو القديم بدل ما كان مركون عندنا. الجزء اللي فوق طبعا هستخدمه في فكرة تانية، بس تابعوني لاخر الفيديو. ما تنسوش بقى تعملوا لي لايك وشير، ولو عجبتكم افكاري ما تنسوش بقى اشتراك في القناة. ونيجي بقى للفكرة التانية، الازايز ديت بتبقى موجودة عندنا كلنا، ومع الوقت بتبقى ريحتها تتغير كده، وما ينفعش نحط فيها مية تاني. فاحنا هنستغلها طبعا، وهنعمل بيها حاجة حلوة جدا هتشوفوا دلوقتي. ودوت اللي هو الكوستر الحصيرة، بيتجاب من عند اي حد بتاع ادوات منزلية. هو سعره 15 جنيه. وهبتدي الفه عليها بالشكل دوت. ممكن بقى نستغله كده ونحط فيه المعالق والشوك في المطبخ. هو بلاستيك وخشب يعني مش هيجرى اي حاجة، لكن انا حبيت احط لمسة جمالية كده. جبت خيط الخيش وهعمل شراشيب. عشان خيط الخيش معايا رفيع، فانا هاخد 4 4 واعملهم بالشكل دوت. الطريقة ديت اسمها يعني عقدة البداية في المكرمية. لو بتعرفي تشتغلي المكرمية هيبقى سهل قوي بالنسبة لك. ولو ما بتعرفيش هتعمليهم بنفس الطريقة. هناخد 4 خيوط مع بعض كده، وهنتنيهم بالنص، وهندخل طرف الخيط في اول دايرة. وزي ما انتوا شايفين كده انا خلصت خالص. هاخد برضو 4 من هنا، و4 من الشراشيب ديت، و4 من الشراشيب ديت، واربطهم في بعض. لو وصلتش معايا لغايه هنا بقى، اكيد عجبك الفيديو. ما تنسيش تعملي لي لايك وشير، وعايزاكي تاخدي لفه كده في القناه. وانا عارفه ومتاكده ان انت هتطلعي منها بفكره او فكرتين، لان انا قناتي اي فكره تيجي في دماغك بكبسه زر واحده ممكن تنفذيها. وكده فكرتنا خلصت، وانا سويتها بالمقص وظبطتها زي ما انتوا شايفين كده. ومعايا خيط خيش تقيل، هبتدي احط كده من تحت، وبعد كده هلفه من فوق بنفس الطريقة. وادي كده المنظم معانا خلص. ممكن بقى نستعمله منظم بوت زرع، لكن انا بصراحة استخدمته بوت زرع، وبقى معايا زرعة جميلة كده ما كلفتناش اي شيء. شايفين؟ ايه رأيكم بقى؟ طبعا الفكرة دي بتاعتنا معانا خطيرة. هنستغل فيها بقى الجزء الباقي من الشابو اللي عملناه منظم للمطبخ. ديت انا جبت اللي هو البرواز بتاع يا رب بارك هذا البيت. وهبتدي ازينه. انا مش عاجبني الشكل دوت، لا هزينه بطريقة شيك جدا، وهعمله زي الشغل البوهي اللي نازل ترند. جبت كرتونة وهبتدي احط عليها الغرة، واوزعه كده كويس عشان اعرف اثبت اللوحة بتاعتي. وبعدين اثبت البرواز واخليها لما تنشف خالص معايا. وده الجزء بقى اللي باقي من الشابو، هبتدي احطها حواليه بالشكل دوت. اظبطها بس الاول. محتاجة اداري الورد ده كله. وهبتدي اثبتها بالشمع. كان عندي شوية زرع وورد صناعي، هبتدي اثبتهم بقى على التعليقة اللي انا عاملاها. ومعايا خيط خيش، هبتدي بقى اثبته حوالين التعليقة بالشكل دوت. هعمل كذا صف ورا بعض.
وكده انا عملت كذا صف زي ما انتوا شايفين كده. هبتدي اعمل فيونكة من هنا بالخيش. وهبتدي اثبتها بالشمع واعمل كده الشراشيب نازلة منها. الفكرة جميلة جدا على فكرة وما كلفتناش اي حاجة. ولو مش معاكي التعليقة ديت انت ممكن تكتبي ورقة بيضة وتحطيها كده بنفس الشكل وتعمليها، او تطبعيها عند اي مطبعة، تنزليها من على التليفون وتطبعيها. ولو عندك اي خيوط موجودة عندك بواقي قماش ممكن تعملي نفس الفكرة ديت وتستفيدي منها. واحنا كلنا عندنا الشابوهات ديت وبتبقى قديمة ومنبقاش عارفين نعمل بيها ايه، وطبعا بتكون موضتها بطلت زي ما انتوا شايفين كده. انا كده خلصت الفيونكة وهحط لها حلية زي كده من اي اكسسوار قديم موجود عندك. وهبتدي بقى اقص الكرتون الزيادة وهعمل لها بقى تعليقة من ورا بالشكل دوت، واثبت عليها بقطعة خيش. وادي كده التعليقة بتاعتنا خلصت. ايه رأيكم بقى؟ كده استغلينا الحاجات القديمة كلها اللي كانت هتترمي في حاجات مفيدة وديكورات ومنظمات روعة. لو عجبتكم بقى افكاري النهاردة وبتعجبكم افكاري عموما، ما تنسوش بقى تعملوا لي لايك على الفيديو دوت، لان اللايك هو اللي بيرفع القناة، والاشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قولوا لي في التعليقات تحبوا تشوفوا ايه تاني، اي فكرة تيجوا في دماغكم بكبسة زر واحدة ممكن انفذها لكم. والسلام عليكم.